هذه الجولف 7 اللي راك تشوفوا فيها قدامكم تسقام لك 230 مليون جزائريه. صلوا على رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. خاوتي، هذه الجولف 7 زوج بيبان كما راكم تشوف، وراني نقول لك تستقام لك 230 مليون جزائرية بسعر السوق السوداء، ماشي بسعر البنك. بسعر البنك تسقام لك واحد 180 مليون ولا واحد 170 مليون، لكن بسعر السوق السوداء تسقام 230 مليون جزائريه. شنو نضربوا عليها طله خاوتي؟ حنا انا في la maison تاع فولكس فاجن. ها لك خاوتي la maison، باش برك la maison سيات فولكس فاجن كوبرا، ورانا في مدينة اوفنبورغ خاوتي، ومنا la maison تاع اودي. المهم الداخل شفناها كيفاه دايره، ونجو نشوفوا السعر. جولف 7 كومفورت لاين 1.7، 86 PS، 56 الف كيلومتر، وسنة صنع 2018. المشكل هو هنا خاوتي، ما تدخلش للجزائر. كي داروا المقرر مازال ما خرجش المقرر، لكن 2018 ما تدخلش، اللي تدخل هي 2020. لو كان تدخل قلت لكم تسقام لكم 230 مليون جزائريه. السعر تاعها هاوليك، يلا تعال لنفكر بصوت عالي، 16000 اورو. كي تبكي له شوية ينحي لك هذاك ال 1600، على بالي بلي ينحيها لك، تبقى 1500، 1500 اورو. لو كان يسمحوا لنا ندخلوها للجزائر 1500، استغفر الله، 15000 اورو، استغفر الله، 15000 اورو بسعر بسوق السوداء تولي 300 مليون. بصح حنا 15000 اورو، انت كي تروح للمكتب، كي تجي تشري طوموبيل وتروح ليهم الهيكا وتهضر معاهم تقول لهم راني مهبط على افريقيا، ينحيوا لك 19%، ينحيوا لك تقريبا 3000 اورو. هي 19% 15000 اورو، معناتها 3000 ناقص 15، 15000 ناقص 3000 تولي 12000، 12000 تولي معناتها 240 مليون ولا 230 مليون، راك فاهم؟ في هذوك الجوايه. انا حسبتها 230 مليون parce que انا على بالي باللي نقص له اكثر من 1000. انا وانت ماشي كيف كيف. كاين دوكا عباد يقول لي كيفاش وين، انايا وانت ماشي كيف كيف. انا نعرف كيفاش négocier، انت ما تعرفش كيف ت négocier. انت يمكن تجي من البعيد، لا ما تهضرش المانية ولا حتى تهضر الالمانية وتكون ماشي ملم بالمعلومات، ما حش ينقص لك بزاف. المهم هذه هي خريده زينة ما شاء الله، ربي يحفظ الجميع، وان شاء الله كل واحد نتمنى له يكسبها. لكن ان شاء الله نتمناو من الدولة الجزائرية ان شاء الله يخرجوا لنا قانون بالنسبة للسيارات اللي من المانيا. تاع فرنسا معليش، تاع فرنسا وبرتغال واسبانيا وطاليان معليش، يديروها ناقص 3 سنوات. لكن ماذا بيا ان شاء الله يا ربي، اذا راه يسمع فينا ان شاء الله ربي يكتب ويسمعونا خاوتنا اللي راهم في الفوقه، في هما اللي décider و، ان شاء الله من المانيا يديروا ناقص 10 سنوات. والله غير ناقص 10 سنوات خاوتي، والله غير كاين واحد les Golf هنايا 2015، والله العظيم غير مخك يحبس خاوتي. زعما الواحد يقول الحقيقه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. المهم ان شاء الله يا ربي يرجعوها ناقص 10 سنوات من المانيا. هذه هي الجولف 7. صلي على رسول الله ونروحوا للسيارة اللي قدامها.